Hello everybody, hello grade 5. Today we'll study the natural numbers. النهاردة إن شاء الله هنبدأ ناخد أول درس في الترم التاني Math grade 5 واللي هو امتداد للترم الأول. فجميع الكونسبتس اللي احنا درسناها عن موضوع السيتس مهمة جدا نكون مراجعينها كويس علشان هتستخدم في السكند ترم بإذن الله. First, the set of counting numbers. إيه هي ال counting numbers؟ هي ال 1 وال 2 وال 3 and so on. Its symbol is C. رمزها C يا مستر. طب معناها ايه يا مستر الثلاث نقط دول؟ معناها ان set of counting numbers هي مستر infinite set. يعني ايه infinite set؟ يعني number of elements العناصر الموجودة فيها is unlimited، يعني غير محدود. ما اقدرش اقول لك فيها كام element. علشان نتعرف عليها اكتر لازم نرسم النمبر لاين وهنبدأ نحط عليه الكاونتينج نمبرز. هنبدأ من ال 1 and so on. خد بالك بقى the set of counting numbers مهمة جدا انك تعرف ان هي is an infinite set. معنى كده لو قالك the smallest Mr. counting number is what؟ مين اصغر واحد في الكاونتينج نمبرز؟ هقول له ال 1. طب لو سألك على largest Mr. no largest number. يعني ليه مفيش largest number؟ علشان هي an infinite set. Next, the set of natural numbers وهو ده التايتل بتاعنا. الناتشرال numbers هي عبارة عن ال counting numbers بالإضافة يا مستر للزيرو. Its symbol is n. So n equals 0, 1, 2 and so on. علشان نقدر نتعرف عليها أكتر برضو بنكتب الناتشرال numbers على النمبر لاين. هنبدأ من الزيرو and so on. 0, 1, 2, 3 and so on. Now we can deduce what؟ صح زي ما قلنا في counting numbers هنقول في natural numbers. خد بالك the set of natural numbers mister is an infinite set. برضو لو سألك قالك the smallest mister natural number is what؟ طبعا هقوله is 0 and no largest Mr. number. مفيش برضو natural number. مين هو لو سألك على أكبر natural number يا مستر or the greatest natural number هتقوله no greatest natural number. طب إيه السبب؟ علشان natural number يا مستر is an infinite set. notes مهمة جدا لازم تكون معانا. احنا درسنا ال counting numbers اللي هي ال 1 وال 2 وال 3 والناتشرال نمبر يا مستر 0 1 2 3. طب احنا ملاحظين ايه؟ ملاحظين ان الناتشرال نمبر دي يا مستر عبارة عن الكاونتينج نمبرز بالإضافة إلى الزيرو. طب ده كنا بنعبر عليه ازاي في الترم الأول يا مستر؟ بقول ان ال n equals the set of 0 union c. كلنا عارفين اليونيون ان احنا بنقول الاليمنتس الموجودة هنا والاليمنتس الموجودة هنا مع بعض وبنكررش اي element يبقى على طول هيديني الناتشرال نمبر. علشان نرسم شكل فين يا مستر بيوضح الريليشن between C and N اللي هي الكاونتينج نمبرز والناتشرال نمبر على طول هنرسم شكل كبير وهنسميه N وجواه يا مستر السي. طب ليه؟ لأن C is a subset of N. يبقى ما تنساش the counting number is a subset of natural number. وبناء عليه نقدر نتكلم على الانترسكشن واليونيون والديفرنس. الانترسكشن على طول عندنا ال C is a subset of N يبقى على طول الانترسكشن هيديك set اللي جوه يبقى equals C. طيب لو اتكلمنا على اليونيون هيديني the large set اللي هي طبعا ال N. لكن لما اقول لك N difference C هتقول لي ايه اللي موجود في N ومش موجود في C؟ طبعا كلنا عارفينه هو الزيرو. يبقى لو سألك قال لك N difference C equals what؟ هتقول له the set of 0. لو عكس لي الموضوع وقال لي C difference N ودي مهمة جدا هتقول له C is a subset of N. يبقى معنى كده ان كل الاليمنتس الموجودة في C هي موجودة يا مستر في ال N. معنى كده ان احنا هو لو سألني على C difference ال N على طول هقول له is phi. طب phi يعني ايه؟ هي النال set اللي احنا درسناها قبل كده في الفيرست term. Next, subsets of natural numbers. يعني ايه مستر subset of natural set؟ هقول لك ان الناتشرال numbers دي ممكن اجزأها ل 2 sets مهمين جدا.
The first one is even numbers. The second one is odd numbers. لو انت بصيت وقلت لنفسك ايه هي ال even numbers درسناها قبل كده، هتبدأ بالزيرو and add 2. يبقى انت هتكون pattern هنا اسمه the even numbers. يبقى هبدأ بالزيرو 2 4 6 and so on. لو هتكلم على ال odd numbers هتبدأ بال1 and add 1 increased by 1. يبقى هتزيد يا مستر بمقدار 1. يبقى هقول له ال odd numbers equals 1, 3, 5 and so on. معنى كده ان انت ممكن يا مستر تستخدم ال Venn diagram عشان تعبر عن ال subsets of natural numbers. كل اللي عليك هترسم ال natural number في شكل كبير، وبعدين هتجزأه لجزئين. جزء هتحط فيه ال even numbers، والجزء التاني هكتب فيه ال odd numbers. من الشكل اللي قدامنا ده لو سألك وقالك ان ال even numbers intersect ال odd numbers equals what، هتقول له على طول equals 5. طب ليه؟ لان ال even numbers وال odd numbers هما الاتنين two disjoint sets. يعني ايه two disjoint sets؟ يعني ال intersection between them equals 5. بمعنى انك مش هتلاقي number even وفي نفس الوقت مستر odd. يعني مش هتلاقي حاجات متكررة في الايفن ومتكررة في الاود. الايفن هو even والاود هو اود مستقل عن الايفن. يبقى ما ننساش لو قال لي the even numbers مستر intersect the odd numbers على طول هقول له equals 5. وخد بالك بقى لو قلت لك E union O equals what؟ equals N. ولو قلت لك N difference E هتقول لي ال O. ليه؟ لأن هما disjoint sets ما تنساش. ولو قلت لك N اللي هي natural numbers difference ال O لو شلت منها ال O هتديني على طول ال even numbers. First exercise بيقول لي complete using is an element of is not an element of subset is not subset. كلنا عارفين من الترم الأول يا مستر إن two symbols is an element of و is not an element of دول بيربطوا ما بين الاتنين element and a set. إنما الاتنين دول يا مستر subset و is not subset لما يكون عندي set وست تانية. يعني number 1 بيقول لي the set of 1/2 and n. طبعا هتلاقي ان ال 1/2 ده مش موجود في natural numbers. ليه؟ لانه fraction. يبقى على طول هنكتب ايه؟ هنكتب is not subset. ما تتلخبطش بقى وتكتب is not an element of اللي هو الرمز ده. طب ليه؟ لان دي set. طب مش هعرفك ان هي set علشان عندي two braces اللي هي اقواس الست اسمها two braces مهمة جدا. يبقى على طول هكتب له is not an element of. number 2 ده رول خدناها في الترم الأول. الفاي اللي هي الامتي set أو null set is a subset of any set. طبعا ال n هي ايه؟ هي natural numbers. يبقى على طول هكتب له is a subset. next number 3 النمبر ده كلنا عارفينه يا مستر هو ال 1 million. وهنا ال n اللي هي natural number. طبعا ده element ودي set. هل هتلاقي ال 1 مليون في الناتشرال نمبر؟ طبعا. طب ايه السبب؟ الناتشرال نمبر يا مستر is an infinite set يعني مجموعة infinite يعني ملهاش نهاية. يبقى على طول هلاقي موجود. يبقى هنختار مين؟ is an element of. next number 4 بيقول لي 5, 0.555 ومديني ال n. خد بالك انك انت عندك ال 5 وال 55 natural numbers بس 0.5 ده الديسمال فورم لمين؟ لل 1/2. يبقى خد بالك لو انت عندك ديسمال فورم او فراكشن فورم يبقى على طول ده يا مستر لا يمثل ناتشورال نمبر. مهمة جدا. وبالتالي هكتب ايه هنا؟ هكتب is not subset. is not subset ليه؟ لان انا عندي set و another set وعندي الست الاولانية يا مستر فيها element مش موجود في الثانية. يبقى على طول هكتب is not subset. next complete the following. مديني مجموعة من الريليشنز اللي احنا قلناهم في الشرح. E difference O يا مستر لما يقول لي E و O هما سميناهم ايه؟ disjoint sets يعني بعيد عن بعض. لو قال لك E difference O على طول هتقول له E. طب لو عكسها O difference ال E يعني الموجود في ال O مش موجود في ال E على طول يديك O. دي رول اخدناها. لما يكون عندي X وال Y يا مستر disjoint sets لو سألك قال لك x difference ال y كنت بتقول له equals x. طب y difference x كنت بتقول له equals y. مهمة جدا. o difference n طبعا equals 5. طب ليه؟
لان ال O اصلا is a subset of n اللي هي ال odd numbers. n difference e يعني ال natural number اخدت منها ال even numbers، هيبقى لي مين؟ هيبقى لي ال odd numbers. ليه؟ لان احنا قلنا ال natural number دي فيها حاجتين، فيها ال even numbers وال odd numbers، مهمة جدا. n intersect b، خد بالك بقى ال b هو يقصد بيها ال prime numbers. ال prime numbers خد بالك موجود فيها، بتلاقي فيها odd numbers وبتلاقي فيها واحد even بس اللي هو ال 2. يبقى لما اقول لك ال n intersect b، ال b ايه علاقتها يا مستر بال n؟ برضو is a subset of n، بس احنا ما اتكلمناش عليها لان هي بسيطة. وبالتالي يا مستر لو سألك على ال intersection هتقول له الست الصغيرة طبعا اللي هي ال prime numbers. next prime numbers intersect ال even numbers. خد بالك ال prime numbers وال even numbers فيهم حاجة واحدة بس يا مستر common، يعني نمبر واحد بس هتلاقيه برايم وأود، هتلاقيه برايم يا مستر وإيفن في نفس الوقت at the same time. هو مين؟ هو 2. أنا قلت لك البرايم نمبرز فيها واحد بس يا مستر هتلاقيه even، يبقى اللي هو 2 يبقى the set of 2. مهمة جدا الجملة دي. next مديني set فيها 10 9 8 7 intersect مستر what the odd numbers. طب مين هنا ال odd عندي؟ عندي ال 9 وال 7 مهمين جدا. يبقى خد بالك ال common يا مستر معناه انك هتجيب ال intersection، يبقى ال intersection معناها ال common، يبقى ال 9 وال 7 يبقى the set of 9 7. يبقى ما تنساش ال prime وال even في نفس الوقت هو 2. كمان لما هتجيب ال intersection between two sets هي ال common elements، يعني الموجود هنا وموجود هنا في نفس الوقت. next write true or false. the first group or group A 7.2 مستر is an element of n. طبعا الكلام ده false. طب ايه السبب؟ عشان هو يا مستر decimal form. next the set of 0 is a subset of n. طبعا الكلام ده true. طب ايه السبب يا مستر؟ لان الزيرو الموجود عندي هنا في الست الاولانيه is a natural number. phi is not subset of n. طبعا الكلام ده false. why مستر؟ because we studied before that phi is a subset of any set. the set of 1, 4, 5 is a subset of n. yes, it's true. why? because the elements 1, 4, 5 are Mr. natural numbers. next the set of 0 is subset of counting numbers. طبعا الكلام ده false. طب ايه السبب يا مستر؟ 0 is not a counting number، يعني هو مش موجود في الكاونتنج. الكاونتنج بتبدأ عندك من ال 1 2 3 and so on. مهمة جدا. next بيسأل على ال union between two sets. طب ال union between two sets يبقى هتقول ال elements الموجودة في الأولاني وال elements الموجودة في التاني. طبعا هو كاتب لي هنا equals n. الكلام ده false. ليه؟ لأن قلنا لو أنت جبت ال union هنا هيديك finite set، هتلاقيها 0 1 2 3 بس، لكن هنا مديني equals n وال n يا مستر infinite set، يبقى الكلام ده false. next the set of 5, 8 intersect 4, 9. لو هتدور على الانترسكشن مش هتلاقي common elements، يبقى الانترسكشن equals 5. what's the relation of phi and n is a subset؟ خدناها كرول لسه قايلها لك حالا، يبقى الكلام ده يا مستر true. next 0, 1 2 union 3, 4 5 and so on equals n. خد بالك بقى الست دي هتقول 0 1 2 وبعدين هتكمل 3 4 5 and so on. ليه؟ لان انت عندك finite set and infinite set. في الحالة دي هقول ان هي equals n، يبقى الكلام ده true. next بيقول لي the weight of anything in kilograms is Mr. an element of n. طب هو بالكيلوجرام، الويت ده بالكيلوجرام ممكن يبقى الويت اللي عندك 5 and 1/2 kilograms، يبقى معنى كده انك ممكن هتلاقي الفراكشنز او الديسمال، ممكن اقول لك 2.2 kilograms موجودة. يبقى مش شرط يا مستر ان الويت ده of anything in kilograms، ممكن حاجات هتلاقيها ثابتة، يعني ممكن الاقي حاجة
الويت بتاعها 70 كيلو جرامز. في الحالة دي هتلاقيها ايه؟ هتلاقيها على طول natural number، لكن مش تعميم، مش in general يا مستر، يبقى على طول هتقول له false. Next, the number of pages of a book is a natural number. طبعا الكلام ده true. ليه؟ لأنك عمرك ما هتلاقي يا مستر عندك fraction أو decimal point في number of pages، مستحيل. Next, the set of natural numbers is an infinite set. طبعا لسه قايلينها حالا، الكلام ده هيكون true وليس. Next, the set of natural numbers is an infinite set. لسه قايلينها ومكررينها، يبقى الكلام ده true. The last group عندي 2/3 and n. طبعا 2/3 is a fraction form، يبقى على طول is not Mr. a natural number، يبقى على طول هتقول له false. Next, the set of 19. 19 is a natural number. Yes, so this set is a subset of n، يبقى هتقول له على طول true. Next, this number. خد بالك النمبر ده whole number يا مستر، مادام whole number يعني مش decimal ولا fraction، يبقى is a natural number، يبقى على طول is an element of n، يبقى هتقول له true. Next, مديني set. الست دي is Mr. infinite set or finite set is finite. طب ليه؟ عشان هو محدد لك أولها وآخرها، يعني من الزيرو لغاية ال100 يا مستر. is a subset of n. طبعا مظبوط is a subset of n، يبقى على طول هتقول له true. خد بالك إن النمبرز الموجودة هنا 0 1 2 3 4 تقدر تكمل بيهم pattern أو نمط موجود عندي أو تتابع. في الحالة دي مش هلاقي فيها يا مستر وات، مش هلاقي فيها لا decimal ولا fraction form، فبالتالي اقدر بقول على الست الموجودة دي كل الاليمنتس الموجودة فيها على طول هتلاقيهم natural numbers، على طول نقدر نقول in this set is a subset of n. Next, complete using a suitable symbol. خد بالك مديك برضو is an element of is not an element of، subset is not subset. 2 and n طبعا is an element of. The set of 0 is a subset of n. قلنا ايه السبب؟ لان الزيرو موجود a natural number. خد بالك من النمبر ده is a decimal، ادي الديسمال بوينت موجودة عندك اهي، اول ما تشوفها يبقى على طول هتقول له is not an element. طب الست دي يا مستر 2 4 6 هتلاقيهم natural numbers، يبقى على طول هتقول subset. لسه قايلين as a rule ما تنساش phi is a subset of any set، يبقى على طول هتكتب له subset. 3/4 is a fraction form، يبقى على طول is not an element of، مهمة جدا. The set of 2 and n. خد بالك دي set ودي set، يبقى هروح الاتنين دول. ال 2 a natural number يا مستر، يبقى على طول هكتب له subset. 0 and n. 0 is a natural number. The smallest natural number is 0. يبقى هقول له is an element of. The set of 55 and n على طول subset. ليه؟ لأن ال 55 مستر is a natural number. 2, 0.2 ده decimal form، يبقى على طول هقول له is not subset. 15/3 لو انت حاولت تعمل simplify للفراكشن موجود عندك ده هتلاقيه بيعبر على natural number. طب ليه؟ 15/3 معناها 15 divided by 3 equals what؟ كلنا عارفين equals 5. يبقى 5 مستر is a natural number or ask yourself is 5 a natural number؟ هل ال 5 دي natural number؟ طبعا natural number، يبقى على طول هتكتب له is an element of. 3 4 5 and so on 30، يبقى ديت يا مستر finite set، هتلاقي كل الاليمنتس الموجودة فيها موجودة في الناتشرال نمبر، على طول هنكتب is subset. Finally complete the following. بيراجع لك الريليشنز اللي انت اخدتها ومزود عليها. خد بالك بيقول لي ال n intersect مستر b الناتشرال نمبر intersect البرايم نمبر، هتديك البرايم نمبر. طب ليه؟ لان البرايم is a subset of natural number، مهمة جدا. n union e، ال n هي natural number وال e هي ال even number، طبعا ال n union ال e هتديك ال n. طب ليه؟ لان احنا قلنا ان ال e is a subset of n. في الحالة دي لو سألك على اليونيون هتقول له ال n اللي هي ال large set.
لو سألك على الانترسكشن هتقول له الاي. طب البرايم نمبر يونيون الان متكررة هتقول له الان. indifference الاو، يعني الناتشرال نمبر هيشيل منها الاود نمبرز، هيبقى لي مين؟ هيبقى لي الايفن نمبر. بمعنى ايه الحاجات الموجودة في الناتشرال ومش موجودة في الاود نمبرز؟ هتلاقيها الايفن نمبرز. n intersect c وانت مغمض هتقول لي مستر equals what؟ equals c اللي هي الكاونتنج نمبرز. ليه؟ لان الكاونتنج مستر is a subset of n. لو سألني على ال n difference ال e طبعا هقول له الاود نمبرز. بيقول لي the set of 15 6 0 4 intersect n. خد بالك كل دول يا مستر natural numbers، يبقى هتديك مين؟ هتديك الست الاولانيه اللي هي مين؟ 15 6 0 4 مهمه جدا. next e intersect 0 1 2. طب الانترسكشن معناها ايه؟ الانترسكشن معناها ال common elements. طب ايه هي ال common elements between the even and this set؟ مين هنا even؟ عندك ال 0 وال 2. ال 1 is an odd number مهمه جدا، يبقى ال elements ال common هتبقى 0 2. يبقى the set of 0 2. the set of 0 مستر union counting numbers، يعني counting numbers وهضيف عليها الزيرو، طبعا هتديني ال natural number اخدناها قبل كده. next e intersect o equals 5 وانت مغمض. ليه؟ لان احنا قلنا ال even numbers وال odd numbers يا مستر disjoint sets. لو سألك على two disjoint sets وسألك على ال intersection على طول هتقول له equals 5. odd numbers difference even numbers equals what؟ equals odd numbers لأن هما disjoint sets، كلمة اتكررت كتير. natural numbers intersect even numbers equals what mister؟ equals even number. why؟ because the even numbers mister are subset mister from natural numbers مهمة جدا. E intersect B بيدور على ال common elements between ال even numbers وال prime numbers. هو بس one element يا مستر اللي هو ال 2 مهمة جدا، وال 2 على فكرة هو the smallest prime number أخدناها قبل كده. natural number مستر union odd number equals what؟ equals natural number because odd numbers مستر is a subset of n. E difference n بيسأل يا مستر على الحاجات الموجودة في ال E ومش موجودة في ال N، طبعا equals 5. طب ليه؟ لأن أصلا ال E is a subset of N. next B difference O، يعني أنا عايز أجيب الحاجات الموجودة في ال prime numbers ومش موجودة في ال odd numbers. مهمة جدا الجملة دي. مين اللي موجود في ال prime ومش موجود في ال O؟ طبعا هتلاقيها هي ال 2. ليه؟ لأن ال prime numbers كلها يا مستر all prime numbers are odd numbers except واحد بس اللي هو ال 2، وبالتالي الموجود في ال prime numbers وعمرك ما هتلاقيه في ال odd numbers هو ال 2. finally counting number مستر union the natural number equals what؟ equals natural number because مستر counting numbers are subset مستر from natural numbers. بكده يبقى احنا انتهينا من lesson 1 natural numbers. اشوفكم على خير ان شاء الله في الدرس اللي جاي. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك وسبسكرايب في القناة.